المسافة اللي كاينه من اكادير حتى لهاد البلاصة هادي كاينه تقريبا 35 كيلومتر. ما تنساش الا كنتي غادي لهاد البلاصة هادي من اكادير، كتوصل لامسكرود، كتفوت امسكرود، كتطلع لجهة اخرديدن، كتفوت اخرديدن، كاينه بلاكه مكتوبة فيها مغارة ندوين ومكتوبه فيها زاوية سيدي ابراهيم علي. كدور على البلاكه اللي مكتوبة فيها زاوية سيدي ابراهيم علي، وتما فين كاينه هاد البلاصة هادي حدا سيدي ابراهيم علي. كتفوت سيدي ابراهيم علي بواحد 2 كيلومتر تقريبا. دابا راه غنصبوا هاد الطويجين هذا ونصور لكم هاد المنطقة كاملة ان شاء الله. اصبروا اصبروا، ما زربانين فين؟ لا زربه على صلاح. انا معزي اش هي؟ الا كان هاد المعزي قليل غادي نذبحو شي معزة هنايا. هاي غير سيكري يجرو. صافي، خليها دابا تتشحر شويه.